الكيكه المعلكه اللي عادة تولي دائما ما تخطاكمش في الطابله ديالكم، مفيدة لصحتكم ولوليداتكم، فيها les fruits secs، كتجي معلكه وكتجي رائعة البنات، وما تخطاكمش باذن الله. واحد الرائحة فيها خطيرة خطيره، ما عاد تنسونيش لا جربتوا هاد الكيكه. السلام عليكم يا احلى المتتبعين، نتمنى لكم خير والتوفيق، عواشركم مبروكه ومبروك هذا الشهر الكريم عند الله سبحانه وتعالى، والله يبلغنا رمضان نصومه بالاكمل ديالو ايمان واحتسابا. عاد نشارك معكم واحد الكاطو البنات ما يخطاكمش في الفطور ديالكم ولا في الطابله ديالكم، كيجي معلك بدون سكر، كيجي رائع وان شاء الله باذن الله غادي يعجبكم بزاف. هنايا عندي ثلاثة البيضات بحرارة المطبخ، قبصه ديال الملحة، عاد نديروه بالسكر fleur de coco. هاد السكر البنات راه زوين بزاف وصحي، ماشي مضر لا بالنسبة لصحاب السكر، لا زوين بزاف هاد السكر. بسم الله. درت هنا ثلاث بيضات، قبصه ديال الملحة، هنا عاد نضيف هاد السكر، راه كيعطي واحد le goût زوين بزاف في الكاطو ديالكم. عاد نضربو. ثم عاد نضيفو vanille، عندي انا arôme vanille، الا كان sachet vanille ضيفو ال sachet vanille. من بعد ما ضفت vanille عاد نضربو شوية ثاني. شوفوا البنات خاصو تيضاعف الحجم ديالو، كما ضربتو مزيان كما تيجي لكم الكيك ديالكم خفيف. عاد نضيف كاس ديال العنبه او ديال اتاي ديال الحليب، هنا الحليب، كاس ديال الزيت النباتية، كاس ديال الزيت النباتية بنفس الكاس كتعبروا. صافي عاد نوقف الضراب وعاد نبدا نضيف في الدقيق. عندي جوج كيسان ديال الدقيق، عاد نشوف شحال محتاجين، واش كيسان واش كيسان ونص. هنا راه ضفت كاس، عاد نضيف الكاس الثاني ديال الدقيق ديال la farine وعاد نضرب. اذا مازال محتاجين نصف كأس ديال الدقيق، هي جوج كيسان ونص. عاد نضيف جوج خمارات، هي 16 غرام ديال الخميره الكيماوية levure chimique. نضربكم. من بعد ما خلطته مزيان، هنايا ال moule ديالي، هاد ال moule دائري اللي كيتحل من الجناب، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. في هاد الاثناء راه الفران كيسخن، عاد نفرغ الخليط ديالنا في ال moule. هنا عندي الفواكه الجافه البنات، عندي الكركاع كما تيبان لكم او noix، عندي اللوز، عندي الزبيب او العنب الجاف اليابس، هو هذا العنب الكارم، الفواكه الجافه او les fruits secs، عاد نديرهم من الفوق. عرفتي واحد الرائحة في هاد الكيكه بهذاك السكر de fleur de coco، راه كيجي واحد الرائحة البنات رائعة رائعة. غير ديروا هاد الكيكه راه كتجي معلكه وكتجي غزاله وصحية، حتى وليداتنا ياكلوا فيها هاد الفواكه الجافه. كتجي زوينة بزاف، تتجي على هاد الشكل. هنايا عندي السكر sucre de fleur de coco، فرغت منه واحد شوية، شربع كاس بحال هكا، المهم شوية درتو هو اللي عاد نرشو من الفوق. وعاد ندير شوية القرفه، هنا القرفه البنات، نص معلقه صغيرة ديال القرفه، والقرفه راه كتعرفوها بان كتواتى بزاف. يا سلام، واحد الرائحة. وعاد نرشها من الفوق، شدها واحد الرائحة راه تجي واعرة واعرة واعرة. المهم راه شاركه معاكم في فيديو عندي في القناة، ولكن تحت طلب المتتبعين وعدتكم بان عاد نشارك معكم شي كاطو بهاد sucre fleur de coco، وعاد تشوفوا كي تيجي راه تجي رائعة. صافي عاد ندخلها الفران. شوفوا البنات كيفاش كتجي. عاد ندخلها الفران تطيب ان شاء الله، وبقاو معايا. هنا عاد نشارك معكم البنات الكراميل. عندي المقله، خذوا شي مقلة اللي كتكون ما تلتصقش. عندي كاس ديال السكر حبيبات، والنار تتكون هادئة، وعاد نخليه تيبدا تيذوب. عاد فين عاد نحركوه. هنا البنات راه الحلوة راه خرجتها من الفران، راه واحد الرائحة وها جربوها، واحد الرائحة واعرة. هنا البنات راه بدا تيذوب لينا السكر ديالنا. فاش كيبدا يذوب بحال هكا صافي عاد فين نبداو في التحريك. كنبقاو التحريك المستمر حتى كيذوب السكر ديالنا كامل وكيولي عليه هاد اللون. صافي كيذوب كلشي. كنضيفوا معلقه كبيرة ديال الزبدة الحيوانية النوعية الجيدة. البوطه راه ناقص منها، ديروا البوطه ناقصه مهيله. صافي عاد نطفوا البوطه، خليها تذوب لينا الزبدة مع الكراميل. كيجي ناجح البنات هاد الكراميل، تحتاجوا في les gâteaux ديالكم، تحتاجوا في اي حاجة. راه دائما هذا هو الكراميل اللي كندير دائما. من بعد ما كملت الكراميل ضفت عليها البنات ربع كاس ديال الحليب. هذاك الساعة فاش ضفت الزبدة من بعدها، سمحوا لي راه مشى لي هذا المقطع من هذاك كيسحب لي واش كنسجل، كان واقف لي التليفون. ضفت ربع كاس ديال الحليب على هذاك الكراميل من بعد الزبدة، وبقيت كنحركو. صافي طفيت عليه البوطه وخديت منه شوية، اما الباقي راه احتفظت به، خديت غير شوية للتزيين. تيبقى ماشي ضروري باش ديروا الكراميل، ولكن بغيت انا على حساب فيديو بغيت للتزيين درت شوية كراميل من الفوق، حتى الدراري يحسوا بشوية الحلاوة بان كاينه حلاوة طبيعية كما وريتكم في الفيديو. ها هو كيفاش كتجي. شوف الكاطو ديالنا كيجي رائع رائع. شوفوا البنات الكيك ديالنا روعه روعه، عادي يولي هو المتداول عندكم، هو اللي عاد تولي ديروه في رمضان باذن الله في الطابله ديالكم، ولا عاد تولي ديروه لوليداتكم. شوفوا كي جا بحجم كبير، شوفوا كي جات معلكه وكبيره ما شاء الله ورطبه. البنات انا كنقطعها معاكم. شوفوا البنات كيفاش كتجي، عاد تشوفوها مباشرة. هانت البنات شوف كاش كتجي معلكه ولذيذه لذيذة، والرائحه ها هي كيفاش كتبان لكم، والتعليقه يا سلام. ما تنساوش ال like و les commentaires وبارطاجيو باش تعم الفائدة. شوفوا كيفاش التعليقه ديالها. انت البنات كيفاش جات، وصحية صحية وزوينه ما شاء الله. هانتو كيفاش جات من الوسط، نوريها لكم كاملة. يلا البنات ما تنساوليش من like و les commentaires وبارطاجيو. ودقوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. عواشركم مبروكه، والله يحفظكم وييسر لكم ويسهل عليكم كل ما تمنيتوا ان شاء الله. ما تنسانيش من اللايكات و les commentaires البنات، الله يجعلكم في ميزان الحسنات. مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله.